السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه. اليوم جيت نقدم معكم بريوات بكاوكاو اللي كيجيو رائعين، وكنعتذر على هذا الصوت معايا انا شوية بالرواح، الله يشافي الجميع. نبداو ان شاء الله بالمقادير وطريقه التحضير. هنا البنات عندي 2 كيلو ديال الكاوكاو اللي حمصوه في الفران هانتوما كما كتشوفوا، وحيدت ليه القشرة. 2 كيلو د الكاوكاو. وهنا عندي زلافه مع مرش ديال سكر glacé، انا ما بغيتش يجي حلو بزاف، بركة غير الحلاوة ديال العسل. هنا عندي زلافه مع مرش ديال سكر سنيده، وهنا عندي معلقه ديال كبيرة ديال القرفه، وغنضيف واحد المكون سري اللي كيجي رائع وكيعطي واحد المذاق رائع لهاد البريوات بالكاوكاو، كيجي غزال. هانتوما معايا. وهذا هو المكون اللي كنزيد لهاد العقدة ديالنا. انا عندي ال biscuit sablé كما كتلاحظوا، كنضيف 3 ديال البسكويات ديال صابلي ل2 كيلو ديال الكاوكاو، كيعطي واحد النسمه واحد المذاق لهاد العقدة وكيجي رائع في العقدة. جربوه وردوا عليا الخبر، راه كيجي غزال وكيعطي واحد المذاق اللي غزال. هنا غنطحن العناصر ديالي حتى كيرجعوا الشكل ديال العقدة، كيتطحنوا مزيان. هانتوما كما كتلاحظوا كاوكاو والصابلي وسكر سنيده والقرفه، غنطحنوهم مزيان في هاد الطحانه هذه اللي كطحن مزيان، ونرجعوا على شكل عقده. ونتمنى ان شاء الله تجربوا هاد البريوات، راه كيجيو اقتصاديين وكيجيو رائعين في المذاق وفي الشكل، وتوجدوهم ان شاء الله لسيدنا رمضان، يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي ومغفرة الذنوب. غنطحن العقدة ديالي ان شاء الله وارجع معكم. وهنا من بعد ما تطحنات العقدة ديال الكاوكاو ما شاء الله كتجي رائعة. هانتوما الكاوكاو طلق الزيت، كتجي معلكه وكتجي غزاله ما شاء الله. هانتوما العقدة كتجي ما شاء الله رائعة، وكيجي فيها واحد المذاق اللي هو غزال ما شاء الله متميز، كيجي رائع. نتمنى نجربوا ان شاء الله العقدة بهذا البسكوي كيكون ديال الصابلي اللي ما فيهش الشوكولاط. وغنحط العقدة ديالي في واحد الاناء، كنضيف معلقه كبيرة ديال الزبدة عفوا، كنضيف معلقه كبيرة ديال الزبدة، وكنضيف 4 ديال المعالق ديال ماء الزهر، وغنعجنوا ان شاء الله العقدة ديالنا باش كتندمج الزبدة وماء الزهر مع العقدة. ها نتوما كما كتلاحظوا ندخل مزيان الزبدة في العقدة، ولا ما خدمتيش باليد ما كتحسيش باللي خدمتيه، خاصك حتى تخدمي اليد ديالك. هانتوما كما كتلاحظوا راني حطيت المعلقة وبديت كنعجنها باليد ديالي باش كتنسجم العناصر مزيان. وهنا من بعد ما اندمجت لينا العقدة ديالنا مع العناصر اللي ضفنا لها، وهنا عندي 2 كيلو ديال الورقة، كل واحد كيدير القياس اللي بغا. انا مضاعفه المقادير، عندي 2 كيلو ديال الكاوكاو 2 كيلو ديال الورقة. وهنا غنحاول نشكل هاد العقدة على شكل كويرات اللي كيكونوا كما كتلاحظوا متوسطين، حتى كنكمل الكمية كاملة اللي عندي ديال العقدة. وغنبدا ان شاء الله باش نشكل في البريوات. انا كما كتلاحظوا العقدة ما شاء الله جات رائعة وجات معلكه، وكاوكاو طلق الزيت ديالو، كتجي ما شاء الله غزاله، واحد النسمه فيها رائعة. ونستمر ان شاء الله في شكل العقدة على شكل كويرات حتى كنسالي الكمية كاملة اللي كاينه عندي. هانتوما ما شاء الله كتجي العقدة غزاله. وهنا بديت كنشكل في البريوات من بعد ما قطعت الورقة على شكل مستطيلات كما كتلاحظوا، وكنشكل البريوات اللي كيكونوا متوسطين الحجم، كيجيو غزالين في الشكل ديالهم وفي المنظر ديالهم. هنا كنلصق الجوانب شوية ديال الدقيق والماء، وكنفيني البريوات ديالي مزيان. هانتوما ما شاء الله الكمية كاملة اللي وجدت، 2 كيلو الصراحة ديال الورقة و2 كيلو الكاوكاو كيعطيو كمية غزاله ديال البريوات. هانتوما ما شاء الله من بعد ما ساليت الكمية اللي كاينه عندي كاملة هنا ديال البريوات، خليتهم باش ينشفوا مزيان حتى كينشفوا لينا ان شاء الله، عاد نبدا نقليهم. وهنا كما كتلاحظوا بديت كنقلي في البريوات، ما شاء الله جاو غزالين. هانتوما نخليهم حتى ياخذوا واحد اللون اللي ذهبي وكيجي غزال. ونتمنى ان شاء الله الفيديوهات اللي كنقدم معكم ينالوا الاعجاب ديالكم. كندير واحد المجهود اللي كيكون جبار، نتمنى ان شاء الله ما تبخلوش علينا بلايكات وبالكومونتيرات ديالكم، فضلا منكم وليس امر. وهنا من بعد ما تحمروا البريوات ما شاء الله كيجي واحد اللون غزال، كنضيفهم في العسل اللي وجدت معكم اللي كيجي ناجح 100% وكيجي غزال. نتوما ما شاء الله البريوات واحد اللون فيهم رائع، كيجي لون موحد وكيجي غزال ما شاء الله. نتوما كما كتلاحظوا لون ذهبي رائع. غنستمر ان شاء الله باش نسالي الكمية كاملة اللي عندي. هانتوما كنضيف الكمية اللي نضيف شوية بشوية حتى كنسالي الكمية كاملة اللي كاينه عندي. الصراحة كيجيو هاد البريوات كيجيو رائعين ما شاء الله، كيجيو غزالين. وهنا نتوما كما كتلاحظوا كنديرهم في العسل وكنخليهم يتشربوا العسل مزيان. نتوما راه كيجيو رائعين ما شاء الله، والعسل فيه واحد اللون اللي هو رائع. كيجيو غزالين ما شاء الله. هانتوما العسل كيجي غزال وكيجي رائع. غنستمر ان شاء الله في نقلي الكمية كاملة اللي باقية عندي. هانتوما ما شاء الله كمية اللي غزاله ديال البريوات. من بعد ما كيتشربوا العسل هانتوما ما شاء الله كنديرهم في واحد الاناء ولا في صفايه باش كيستقطروا. وما شاء الله المغربيات راه حادقات ما شاء الله، غير كل واحد والطريقة ديالو، كل واحد والشغل ديالو. غير المهم بغيت نشارك معكم انا الطريقة ديالي ديال البريوات. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. هانتوما ما شاء الله غزالين تبارك الله. والله يبلغنا ويبلغكم شهر رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي، ومغفرة الذنوب. ونستمروا ان شاء الله. كما كتلاحظوا كيجيو غزالين وكيجي واحد اللون فيهم اللي هو رائع. نكملوا ان شاء الله الكمية اللي كاينه عندنا نتوما مع الفيديو. هانتوما العسيله ما شاء الله كتجي غزاله، نتمنى تجربوها للمعسلات ديالكم، راه كتجي رائعة وكتجي ساهله، كتوجد دغيا. هانتوما ما شاء الله حتى كيتشربوا لينا العسل مزيان عاد كنستقطروهم. ما شاء الله ما كيتحلوا ما حتى شي حاجة، كنخليوهم غير كينشفوا مزيان. هانتوما ما شاء الله كمية اللي هي غزاله ديال البريوات، 2 كيلو راه كتعطينا كمية اللي كثيرة ما شاء الله. وكان هذا هو الفيديو ديالنا. نتوما من بعد ما وجدوا البريوات ديالنا واستقطروا كيجيو ما شاء الله غزالين وكيجيو رائعين. ان شاء الله توجدوهم لسيدنا رمضان وتاكلوهم بالصحة والسلامة ان شاء الله يا ربي. راه كيجيو غزالين كما كتلاحظوا، راه كيجيو معلكين وكيجيو رائعين ما شاء الله. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، شكرا لكم على التتبع ديالكم، الى فيديو اخر.